Amadu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Nye salatu tan ani konontona ye tanbihul anami kono akalanchugu laje. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin allazi man salla alayhi alfa marratin bitamami فإنه سيرى ربه عز وجل في المنام. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد الذي من صلى عليه ألف مرة بالتمام فإنه سيرى ربه عز وجل في المنام. إن شاء الله ني صلاتي من ببارا كسبة استخارة لا أني بارا ورولا سراوغا نالا سونا مننا وبارا جوي فيديو ورلا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.